مساء الخير عليكم. راني في Alger Centre كيما la Grande Poste، voilà كيما ال dessin تاعنا. الحاجة المليحه الخطرة هذه داروا لنا وين نريحوا، راك تشوف. et voilà هذا هو l'art في بلادنا، والناس اللي les artistes شوفوا واش داروا لنا. داروا لنا وين تريح، بلاصة وين تريح devant dessin لي شحال وانا تعب عليه، شحال وانا نخدم فيه، باش يجي هذا السيد maçon، هذا الانسان يدير لك ال brique devant dessin تاعك. Bon la première fois كي كنت نديسيني فيه جا واحد وشمتو بمفتاح، فسدلو la peinture تاعو، عاودتو ماشي problème. ومن بعد كيما قدرتو ليش بالصبيغه ولا خضرتوها ال brique كريم بنيه، بصح معليش ça passe.